مليت من البلاي ستيشن، قلت شوي اطلع اشتم هوا. ولك جويسم، وين ال1500؟ اخ بوي، انا ليش ما اريد اطلع من هاي السالفه؟ خلنا نروح اشرد. خرب انت ولد، 100,000 واحد هنا يطلبني دين، خلنا نشرد. ولكن 1500 لك هي طلقتك ب5000 او الغسل. صار لك 3 اشهر ما مطيني اياهن. بويا دخيل عندكم، الحقوني. خاب دطير، فارغ لك اني؟ ولك هذا جويس ما طلب 2000. جيب ال1500. يا يما، ولك اللاصت افلتني. اي ولك هذا بالكت الله ينزل من السيارة. يا يما، اي طلعه، عافية. هاي شنو هاي؟ ايه وهسه وبعدين ها؟ اخ. ايه فكت. يلا كتلون خلصوني. وانا على الحاضر اخذه. ايه هسه لازم اروح للبيت واجيب واحد وياي، يلا اطلع، لان الطلعة وحدي مو امان، كذا تطلبني فلوس. اي واحد القاه بالشارع يداعيني بال1500، وما ادري ليش انا دائما اتداين 1500. يمكن كنت اشتري قرص مال بلاي 2. يلا دخل نجيب لنا واحد ويانا، لان خطرة هاي السالفة مال امشي وحدي، يستوحدوني ويقتلوني. ذاك اليوم عصروني خمسة، خرطوا الباسي ما طلع، طلع الباس هم زين لابس خمس الباسات. خرطوا الثاني هم طلع الباس، خرطوا الثالث هم طلع الباس. خليته شردت، ما جزعتهم وشردوا. هم زين عقلي يشتغل مو مجيم. يلا خلونا نجيب لنا وحيد. اخ. على ابو الطاق سياره. اعذرنا اعذرنا، السيارة مو سيارتي، روح اشتكي على صاحبها. هذا واحد خلنا ناخذه وياي، بس المشكلة ماكو بجيبي بس 1000. اقول لك تروح وياي اعطيك 500. لا هواي 500، لو مسويها ربع. بس يلا اريد اشتري لفه، هم زين جيت ما عندي ولا فلس. بس ليش 500؟ ما عندك فلوس؟ يا اخوي ميلي، وين لو عندي فلوس اجيك انت؟ يلا امشي امشي امشي، اريدك وياي لان ما خلوا بيه. وداعتك راواني الويل على مود 1500 هزروني تهزر. اصعد وياي اصعد، يلا السبع، اعطيك 500. جا هسه انت تعيرني بال 500؟ دهاك هاك هاك ياها. ايه هم زين، عافية السبع. ايه تجيك كراوة بلوشي. ايش عبالكم عمي؟ جويسم عبالها رجال 500 مكيف. اقول لك انت مو جاسم بالجاسميه؟ ايه ليش؟ ولك اطلبك 2000. اخ يا يمه، انا طلع هذا يطلبنا 2000، خلنا نشرد. يا يمه، كل العالم تطلبني، شلون بيه؟ خلنا نلقى مشينا البد بيه. ولك ذاك هم زين تيهني. يا يمه، خلنا البد هناك. لك شنو هاي الورطة؟ هذا مصير اللي يتداين هواي. شوفوا متداين 10,000 صار فيه. يا يمه، خلنا نسكت لا يجيني. ايه يمكن تيهته. ولك هذا جاني. لا مو ولك هذا جاني، خلنا نشرد. تعال جيب ال 2000. ولك فوت حالي هنا 1500، 2000 2000 عمي. هذا انشلب علي، وين اروح؟ خرابيه ما ادري شلون لقاني. يا يمه يا يمه كنت الهث. ولك لا تدق هورن، اوقف لي. انا علمي الشي ساقطه، حساب وياك بعدين. يا ابوي يا يمه. ولك هذا جاني، خلنا نصعد فوق هاي. يا ابوي، لك هذا كلب. ها ايش بيك تنبح؟ جويسم، لا تخليني استعمل وياك السلاح. بساعة اعطيني ال 2000 بساعة. ها عود انت صاعد فوق عبالك ما لوحك؟ يلا ولك. ولك هو 1000 دينار، باكر اريد اشتري بيه بيض. فوت حالي ولك. اليوم للموت الا تعطيني ال 2000. ايش بي هذا؟ دخلنا نشرد. تعال بس 1000، هذا ايش بيه؟ لا خلنا نطب بهذا المطعم. اقول له دخيل عندك بويه. اما المطعم دخيل عندك. ولك هذا واحد ينحش وراي. شافك طبيت لهنا؟ ايه شافني طبيت لهنا، لا سألك قل له ما هو. ولك هو شافك انت طبيت لهنا، شلون لا سألنا قل له ما هو؟ صدق تحكي؟ ابراح بينك عمي، اعطيك ربع. لا هواي ربع، لا مسويها 50 دينار مو احسن؟ عمي شبيك؟ على كيفك وياي، فقير ما عندي فلوس. اشتم ريحة حلوة. هاي مين؟ خليني اشتمها. ايه هاي منش؟ وليش ما تعطيني شوية؟ عشان انت تشليت؟ وليش؟ ولك هاي ما تروحه. افلت. يو قتلها. يو يو موتها. الوقت يريد يسوي مشكلة، يمكن عافني. ايس مني، شافني ما 2000. ولك يعني خلنا نشرد. 2000 2000. ولك هذا ما يرضى يفوت حالي. ولك لو بهالوقت رايح مجدي بالشارع كان حصلت اكثر من 2000. خرابيك. ما اظن راح ينزل وراي بهالوساخة على مدى 2000. ولو هذا كل شي يسوي مجدي. اتمنى الله سلطك علي. شلون ورطة هاي؟ يا ابوي. يلا انتظره بالكت ما يجي. اي ما اجى هم زين. دخل روحي انا هذا ايس ما نزل، لان هنا الريحة تشتل، بس انا اتحملها لان انا وسخ متعود، عادي اشتم ريحة. اي صارت عركة بين اللي يطلبون دين. خلينا نشوف العركة، بلكت يموتون، بلكت يموتون. ايه تعاركوا بيناتكم، عافية. ايه حيل حيل حيل. ايه مات واحد. لا ولك ظلوا ذولا كلهم يطلبوني، عبالي راح يموتون. يلا شو نسوي؟ خلي يدقوني ويطلعون حرقتهم بي. يلا شو نسوي؟ اخيرا جويسم، ايش قد صار لنا نركض وراك؟ هسه اريد اشوفك شو تسوي. صار لي 12 شهر اركض وراك على 2000، اليوم اطلع بيك حرقتي كلها. يلا شباب استلموه، حيل حيل. على ما كيفكم تعطينا وياي. الفلوس مو؟ شوي شوي، واحد حيل يلا. واحد. حيل دقوه. إيه. دقوه شباب. اخ يما، اصرخوه، ولك عافية. خايس. بعد ايش فصل بطنه. يا ابوي. عافية. ما ميت. هو هذا الشغل الزين. دخلنا اشتغل تاكسي، ولك اطلع حجي، اريد اطلع على باب الله. خليني اشتغل تاكسي، انا متجمع فلوس وفك الناس اللي يطلبوني. ماكو هنا كراوي. ايه هذا واحد وراي، انا ارجع له. شوف الحظ، الا بنص جماعة سعدون قوطية ذولا يطلبون فلوس، صديق كذب. ولك اطلع، يلا تعال. جواسم، وين ال2500 جواسم؟ هاي شافت عينكم، جاي اشتغل على مود افك دينكم ولكم، صديق كذب. يا ما عندي خردة. طلبوا سيارة شلاق اللواته. اخوي شنو؟ وين تريد نوصلك خوي؟ ها شنو سويت حادث؟ اعذرنا اعذرنا. يلا يلا معذور خويا، اريدك توصلني سوق التنك، سوق التنك. اول مرة اسمع بيه هذا، وين صاير؟ شنو شي يبيع تنك؟ لا اخويا، هاي حبيبتي هناك قاعدة. زين، اريد اسالك سؤال بس، اوقف شوي اوقف. الى هاي حبيبتك طلعت انا اخوها، شو تسوي بهاي الحالة؟ اقمز من السيارة، شو اسوي؟ كان هاي السوالف خليها بينك وبين روحك، لا تحكيها لاي سايق، سمعت لو لا؟ خاف تركب مستقبلين، لان طلع بالله حبيبتك اخوها سايق تاكسي، شي يخلصك بالله غير يحطك بالبنيد. والله عمي حكيك ذهب، صديق كذي، شلون ما فكرت هيك؟ هسه اني اريد بدال ال 2000 5000 لان نصحتك. شنو؟ ايه هذا يعجبك ما يعجبك؟ ما يعجبك شيت من السيارة انا وامشي. يلا شو تقول؟ يعني ما تقدر تنصح لوجه الله؟ خرابيك. اي والله هو ما شفت وجهك يا سيد. هاك هاك يابا هاك. ايه عافية عافية. يلا رايح. هاي شنو هاي؟ 5000 مشققة. يا لوتي. ايه هذا خوش كروه مبين مرتب. الا وشطانا 5000 مشققة وشرد. وانا هم ما شفت وجهه يا سيد، مو بس هو. ها خالة وين تروح؟ حي العطلات، حي العطلات، اريد اروح. تعرف انت وين؟ شوف اللي يركبون وياي، يا ربي. وين هذا حي العطلات؟ ما تقول من هذا بالمريخ؟ لا لا، ايش بيك؟ حي العطلات ما تعرفه؟ صديق كذيب. ولا قلت الستيرن. اه يا ابوي. يا ماتت الكروة.